ماستر شيف، les maîtres cuisiniers. 3 2 1 ابداع. هاي l'équipe، هيا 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 هيا. ما تامنوش هذه الجنة اللي مدورة عليكم، parce que اليوم النار تشعل. اخترنا لكم. ضربتني بالموس ظهر. جماعة قات 10 دقائق. 3 2 1. حبس حبس، ما تلبس والو، حبس. هادو هو les plats اللي نستناو فيهم je pense في ماستر شيف الجزائر. نعناع محطوط به محطوط non. Presque كاع كنت قادر نخرجكم اليوم.